صباح الخير يا طنط. صباح النور يا حبيبتي. انا ياسمين زميله سلمى في الكليه. اهلا بيك. اهلا وسهلا. اتفضلي. ربنا يخليك يا طنط. معلش انا بس مستعجله شويه. انا كنت جايه اطمن على سلمى. هي ما بتجيش الكليه ليه؟ ايه ما بتجيش الكليه ازاي؟ بقالها كذا يوم ما بتجيش، وبكلمها على موبايلها مش بترد خالص، فقلت يعني اجي اطمن عليها بنفسي. امال بتروح فين؟ بتروح فين من صباحيه ربنا لاخر النهار؟ معلش يا طنط انا اسفه، انا كنت فاكره ان حضرتك عارفه انها ما بتجيش. عارفه ايه؟ انا طلعت مش عارفه حاجه خالص. ليه يا بنتي؟ ليه تعملي فيا كده يا سلمى؟ طب معلش يا طنط انا هستاذن. اذنك معاك يا اختي. ليه يا سلمى تكذبي عليا؟ بتروحي فين امال؟